خسارة المنتخب التونسي حاجة، والفيديو اللي راح تشوفوه حاجة اخرى. خاوتي، شوف لقطة طريفه جدا يا خاوتي، يشبه المازا تاعنا. شوفوا طريقه الكلام تاعو تخليك تنسى الخسارة كامل يا خاوتي. شوفوا الفيديو. هذوما توانسة فضحونا فضحونا فضحونا. ايش قال له؟ قال له التوانسة فضحونا فضحونا. يا مش فضحوكم يا خلاوكم هذا يا 5 على السويد و4 على اليابان. ربي يجيب الخير مع هولندا يا اخوي. كمل كمل. كلنا عبادنا 50,000 ناس كلهم شافنا نخوضوا أربعة أربعة. خذوا خذوا أربعة أربعة يا أخويا، خذوا خذوا أربعة أربعة. أكو تسمعوا؟ 0. صفر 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 والله صفر. جابوا مدرب، اما المدرب ما يبدلش حد شيء اخي. الجوارات لازم يفكروا هم. منين جابوهم هذا الزوج؟ أنا قلت غير هذاك ضر، حتى هذا وخيذ على هذاك يا خوتي. كلمة بالعربية ما همش ينطقوا فيها كيما العباد. شوفوا سبحان الله. من المنبر هذا تحيتنا خوتنا التوانسة، تحيتنا. هذا الفيديو طريف للضحك فقط خوتي. انا ما نتنمرش عليكم، بالعكس راني نضحك كيفي كيفكم يا خوتي. ولا احنا ثاني وش يستنى فينا؟ ربي يجيب الخير. الاردن راهي تقول نعوضها مع الجزائر، والجزائر راهي تقول نعوضها مع الاردن، والعلم لله شكون راح يربح. شوف شوف. قدام العالم برشا ناس يتفرجوا. حشمونا قدام العباد الكل، حشمونا كل الفن، صاحبي متاعي، اصحابي كل. صاحبي تاعي، صحابي كلهم. خوتي، المهم نكملوا، نحبسوا عند الفيديو هذا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو كما راكم شفتوا. تحياتنا خوتنا التوانسة. التوانسة احنا ما نتنمروش، انا ما نتنمرش عليكم خوتي، parce que على بالي باللي هذه بالون، يوم عليكم ويوم ليكم، وهذه هي الدنيا وهذه سنة الحياة. لكن نحبوا نكونوا رجال برك. انا نحب المنتخب الجزائري انه يكونوا يلعبوا رجال برك يا خوتي، يلعبوا صح، يكونوا يسمى يلعبوا بالحرارة. وما اذا خسرنا معليش، هذه يسمى هذه تبقى بالون، يعني لقطة برك قادرة تغير مجريات اللقاء. لكن نحبهم انهم يلعبوا بالحرارة. هذا ما كان معكم اخوكم دندنو. السلام عليكم.